السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد، قناة اللي غادي نتكلموا على احسن لعاب اليوم مانشستر سيتي واتفورد اللي دا محرز، دا 9 على 10، 9.10. محرز اليوم اللي استلم جائزة أحسن لعاب بالفيديو، أحسن لعاب في المقابلة. محرز اليوم نقولوا باللي les votants اللي عطاوه أحسن لعاب ما يعرفوش، نقولوا باللي الناس اللي في انجليز حنا نعرفوا خير منهم. نقولوا محرز لعاب عادي، كيفاش عطاوه أحسن لعاب؟ محرز الذي اليوم أدهش العالم، أحسن لاعب في parmi les 22 joueurs. محرز تكلم عليه المعلق تاع beIN Sports بالفرنسي، شتا قال له؟ قال ساني مي ماركا ال but، قال له profitez مع محرز. راهي روحوا شوفوها، روحوا شوفوها. قال له profitez مع محرز لكي تسجل اهداف كثيرة. قال له كي يلعب محرز profitez باش تسجلوا اهداف. محرز يعطيكم اطباق تاع اكل ثمينة لتسجيل اهداف. شي انا قلتها، صحافي فرنسي يهدرها، صحافي فرنسي يهدرها. يعني محرز اليوم نهدر عليه باش عليه الساعة الوحدة، أي الزوج قل ربع، أي الزوج تاع الصباح قل ربع، ونوض على 7 تاع الصباح ولا 6:30 نروح نخدم. أما لا ماشي خسارة في محرز، نتكلم عليه ماشي خسارة. هكذا الفيديو التالي نديره نروح نرقد، والله ما خسارة، فخر تاع بنادم. حنا نبغو كرة قدم، نحبو كرة قدم، نبغو اللاعب اللي يكون ناجح، ما غادي ندو والو، بصح نبغو اللاعب اللي يكون ناجح، نبغو واحد في التسيير يكون ناجح. هذا هو الهم تاعنا. نبغو الناس كيما هاك، الله غالب، نبغو كرة قدم، نبغو بلادنا، ما عندنا عليها وين. لعاب صايبين، لعاب رانا نشوفو فيه. كان اللي يقول لك راكم كاع تهضروا عليه غادي تعينوه، يا ودي كي نعينوه. الروس طلق صاروخ direct، طلع ال monde كامل اللي يشوف داك الصاروخ با يطلع، طلع direct للقمر وما عينوش. قاعدين لهنا ها عينوه، ها داروا، ها داروا. ونتمنى النجاح لاي لاعب جزائري بصح خارج، ماشي هنايا يدي يعمروه الشكاره تاع الدراهم وشاريلو les parties، ومن بعد يجي يقول لك احسن هداف ولا احسن هدف، وما شاريلو partie كاملة، شاريلو les supporters، شاريلو les dirigeants، شاريلو كلش باش يماركي، ومن بعد ما يكمل العام يقول لك احسن هداف. الشيطان، الناس يتبرهن في ال terrain، ما عييتو تحطموا فيهم نتوما، واو لله عييتو تحطموا فيهم. هذو ماشي وطنيين، ما يعرفوش يلعبوا، راه اخر يلعب خير منا، هذاك يلعب خير منا، لامين كاع القش تاعكم، كاع القش، كاع القش لامينه، جايبين من مصر، جايبين من الكاميرون، جايبين من الطوغو، جايبين منا، جايبين دايرينهم كاع خير منهم. لبدا نتوما حاطين ولاد الجزائر deuxième choix، نتوما اللي دخلتو في ريسانكم، نتوما اللي عندكم الجزائر deuxième choix، ماشي هادو ولا ذا ولا هذا. نتوما عندكم الجزائر دايرينها deuxième choix، نتوما تحطموا في الجزائر deuxième choix. شناكم بزاف صوالح، الحضارة درتو مص حضارة، الجزائر ما كان والو. تنظيم قلتو المغرب، شكون يديها؟ قلتو هنا ما ندوهاش، لبدا دايرين الجزائر deuxième choix. كنت تدي Coupe d'Afrique يقولوا ما جاوش les joueurs، ما كاش. بصح هادو هما اللي نتمناو ان شاء الله يجيبوا لنا Coupe d'Afrique. هادو الناس، هذا بولحي، ابراهيمي، ماندي. غلام، ادم الوناس، كاع هادو اللاعبين هادو من خيرة ابناء الجزائر، راهم يشرفونا في الاعلام. من خيرة ابناء الجزائر راهم يشرفونا في الاعلام، وما تعبناش عليهم وما عاوناهمش بالدراهم. والديهم نغبنوا عليهم وحدهم، والديهم اللي نغبنوا عليهم، والديهم اللي صرفوا عليهم، والديهم اللي sacrifiaو معاهم باش نجحوا، باش يجوا يردوا الاعلام. وانتم قاعدين هنايا كيما دوك تاع الحمام، كيما دوك تاع الحمام. هذا شا جاي يدير؟ جا بلاده، روح قلع له الورث تاع بلادو هنايا، من يسال مع عمامو ولا يسال مع خوالو ولا يروح انت قلع له، روح قلع له باني يقولوا لا ما تسالش هنا. حصلتو فيهم كلش، حصلتو بلي يردو كرعيهم، حصلتو فيهم شو اليوم. شو monde كامل راه يهضر على محرز، monde كامل، سربة ماركا، monde كامل راه يهضر. شكون محرز الجزائر؟ سمعناها ماشي قالوها لنا الصحافة، يا الصحافة تاع انجليز، محرز الجزائري، محرز العالمي، محرز الكبير. كاع حنا نهضروا الصح، نهضروا الصح، نهضروا الصح. supporters كاين supporters تاع مانشستر سيتي ما يسمعوش بالجزائر، بصح دروك راهم يعرفوا الجزائر، يعرفوا الاعلام، راهم يعرفوا في نابولي كانوا يسمعوا بينا، راهم يعرفوا غلام بلي جزائري، ادم الوناس جزائري. في كندا يسمعوا بينا، بصح راهم يعرفوا بلي طايدار جزائري. في ناباتي هذيك راهم يعرفوا بلي كاين جزائريين. بصح نتوما بغيتو تبلعوا على رواحكم، قاعدين هنا نتوما تاكلوا فيها. بصح هادو جاو في هادو، نتوما على تكرهوهم، على تكرهوا هادو، على تكرهوا هادو، تكرههم خاطش علاه جاو بينوا الفشل والعمل تاعكم باللي ما خدمتوش، باللي من 62 لحد الان ما خدمتوش. هادو اللي جاو باعوكم، باعوكم نتوما ما بغيتوهمش. علاه ما بغيتوش؟ خاطر جاو باعوكم باللي نتوما ما خدمتوش، نتوما ما درتو والو، نتوما كليتو الجزائر، كليتوها كليتوها. انت ما حشمتش هاديك شبيله نهار قدام باريزي، نهار اللي طاو 100 joueurs لهنا سليماني، داروا لك بابيو قالوا لك طلع اهدر، قلت لهم l'Algérie الجزائر ما عطاتنيش petit gâteau، قابصه تاع كاطو ما عطاوهاليش. وانت ماشي داي، ماشي ديت الكاطو، ديت الوزينة تاع الكاطو وما قنعتوش. وهذه اللي نقولها لكم، الشبعان من ريحه يده يشبع، الشبعه تاع الجدود من ريحه يده يشبع. والجيعان الطوابل تاع الماكلة يهودوا عليه من السما وما يدير والو، الطوابل تاع الماكلة وما يشبعش. هادو نتوما خط احمر معاكم، اللي يهدر على ذو نعطوه الحس. حنا جمهور جزائري نبغو كرة قدم، نبغو لا مشرفينا الاعلام، كمشي هادو حنا ما نروحوش coupe du monde خطرات. وفي 82 كمشي اللاعبين مغتربين ما نروحوش coupe du monde، والله ما نروحوها، ويخطو والله ما نروحوها، والله ما نروحوها. خربتوا لهم في ريسانهم ما روحناش coupe du monde، خربتوا لهم في ريسانهم ما روحناش coupe du monde. خاطر جبت لهم الكراس دا شكاره وراح، جبتو ماجر ولا يدورهم كيما هكا بيه ويكما يغني لهم افتاحيه ورده اغلاقيه ورده، ما قلبوش كاع، ما كان لا شيما تاع لعب، ما كان والو، غير على الله. افتاحيه ورده اغلاقيه ورده. بنادم هذا يلعب ميدي هاك milieu terrain في مانشستر سيتي، يسيب معاه غير الحلاليف، ولا يجي لهنا يدير هكا يسيب معاه بوخنشوش. ماشي راني نعاير في بوخنشوش، هي ماشي جاية ودي، ها مكاش، ها مكاش. ادم الوناس قاعد يقعد شي يلعب، هذه كاع مكاش هذه. وفرحانين نتوما، فرحانين بها، وقالوا اليوم عجبتني الجزائر. من بعد عاود دار على الجزائر قال لهم لا نضربوها هنا وما يدوش كاس افريقيا. هادو كي تامنوا فيهم، انا غدوه ان شاء الله نصيبو يشكر فيه بحرز، ما نامنش فيك، ما نامنش فيكم، ونقولها لكم ونعاود، تغسلوا رواحكم في بير زمزم وتخرجوا، والله ما نامن فيكم. خاطر الضحكة تاعكم مسمومة. نتوما هما الاعداء الجزائر، نتوما وذوك الصحافة الخماج، الصحافة الخماج. ويسمحوا لي كاع الصحافة، مانيش كاع الصحافة، هم باينين، هم باينين، صحافة خماج. نقول لكم معنى هذا ستيلو لازم يكون عنده فكر نظيف ويد نقية باش يكتب مليح. بصح الا ما كانش عندك فكر نظيف ويد نقية، ستيلو يخرج الزبل. هذه هي. ومحرز كحلو، محرز احسن لاعب، كيفاش عطاوه الجائزة في السطاد. ربي يحفظكم وتحية الجزائر.